أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا
أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
লা ইলাহা ইল্লা আনতা সুবহানাকা ইন্নী কুনতু মিনাজ জালিমিন। আল্লাহুম্মা লা ইলাহা ইল্লা আনতাল মান্নানু বাদিউস সামাওয়াতি ওয়াল আরদি যাল জালালি ওয়াল ইকরাম। اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله
إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام
اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه